السلام عليكم، كي دايرين الاخوان المتتبعين ديالي عزاز؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين، كلشي مزيان. نتمنى لكم تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير، في صحة جيدة ان شاء الله. ودابا الاخوان جينا باش نعرفوكم على هاد البلاصة هذه كما كتشوفوا، على هاد البحيرة هذه. هذا هو السد ديال لكوس. دابا حنايا كنتواجدوا في هاد البلاصة هذه قرب متشار دوار الزعزع. هاد البلاصة هذه كيقولوا لها اغيل. هنايا فين كانوا كيسكنوا في الاستعمار النصارى، هنايا كان عندهم واحد القشله هنايا في هاد البلاصة هذه. ودابا يلا معنا باش نعرفوكم على هذيك البلاصة، نوريها لكم، نوريكم على هذه المنطقة كاملة. وانتم معنا اخوتي، وتحياتي لكم اينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن. وانتم معنا، وما تنسوناش ب les likes، الله يحفظكم. اللي باقي ما اشترك معنا في هذه الصفحة يشترك فضلا وليس امرا، وخليكم معنا ما تمشيو فيه. ودابا الاخوان كما قلنا لكم الاخوان، هذه البلاصة هذه اللي كتشوفوا هنايا، كما قلنا لكم هذه البلاصة هذه كانوا هنايا في الاستعمار شحال هذه كانوا كاينه هنايا النصارى. هنايا كانوا في الاستعمار، كانت كاينه واحد القشله هنايا في هذه البلاصة هذه كيقولوا لها اغيل، اللي كتواجد دوار الزعزع قرب المتشار دوار الزعزع. هنايا كانوا النصارى هنايا ساكنين، كانت عندهم القشله هنايا، وكانوا كيراقبوا هذه المنطقة هذه كاملة كما كتشوفوا، كما كتبان لكم هنايا كيراقبوا هذه المنطقة هذه كاملة، كيراقبوا المنطقة ديال المنطقة هذه. كتبان لهم هنايا المنطقة ديال رهونه، وهذه المنطقة ديال اهل السريف. هاد الدواور اللي كاين هنايا كاملين كما كتشوفوا. ودابا الشميشه هنايا قبلتنا الاخوان، ما كيبان لكمش الدواوير هذا. هنايا كانوا مراقبين النصارى هنايا، القشله كانت عندهم هنايا في هاد البلاصة هذه كما كتشوفوا. واجيو معنا اخوتي نوريوكم المنطقة هنايا. هذا كما كتشوفوا السد ديال الكوس، هذا السد ديال الكوس وهاد المخازن كاين ما بين رهونه العمالة ديال وزان والعماله ديال العرائش، بين المنطقة ديال اهل السريف. المنطقة هذه كما كتشوفوا هذه كاملة المنطقة ديال اهل السريف، وهذه الاخوان هذه المنطقة ديال رهونه. هنايا كاينه الصف ديال رهونه، كاين هنايا عين حسان، كاينه عين غايات، كاينه بزاف ديال الدواوير هنايا. ما كنعرف نمشي انا هنايا في رهونه في واد نهين، فكيتحسبوا على العمالة ديال العرائش. هذاك السد راه هو باقي طالع الفوق، كيوصل حتى لواحد البلاصة هذه كيقولوا لها الحرارة. وهذا الدواوير هذا كاينه تما، كاينه دلم الغميق، تحياتي الناس ديال دلم الغميق. وهنايا كاينه صخرة القيط، تحياتي الناس ديال صخرة القيط. وهاد البلاصة هذه الاخوان هذه هنايا في كتشوفوا هنايا هذيك المعصره ديال الزيتون صاب الماء، واد صاب الماء. هذه هي المعصره ديال الزيتون كتواجد واد صاب الماء كما كتشوفوا. وهذيك هي البيستا اللي كتدخل من ديك المنتزه اللي المنتزه ديال دوار معيزو. كتوصل هنايا واد صاب الماء، هنايا كتشد البيستا على يدك اليمين وكتطلع معاها، من هنايا، وكتطلع من هنايا حتى كدور. راه هذه هنايا الدوار ديال المنجره كما كتشوفوا، هذا الدوار ديال المنجره هنايا. وكاينه دوار معيزو، راه هو فين هو عاوتاني كيهبط حتى للسد. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا تما فين كنا صورنا لكم الفيديو في ديك البلاصة المنتزه ديال دوار معيزو. كاينه تما واحد البلاصة اللي هي واعرة رائعة جدا، اللي بغى يجي ليها الاخوان يجي مرحبا والف مرحبا. بلاصة زوينة محترمه، اللي بغى يجيب العائلة ديالو ولادو يجي تما، ما كاينش اللي هادي الطريق الاخوان ديالها. انا قلت لكم كتجي من هنايا، هذا واد صاب الماء، كتوصل هنايا كتشد الطريق على يدك اليمين وكتطلع. نتوما الاخوان الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوناش ب les likes، اللي باقي ما اشترك معنا في هذه الصفحة يشترك معنا فضلا وليس امرا. وتحياتي لكم اينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن، واشكركم جزيل الشكر على تفاعلكم معنا. وتحياتي لكاع الدول العربية اينما كانوا. كنشكروا الاخوة الجزائريين والمصريين وتونس والسعودية واليمن وليبيا وجميع الدول العربية الشقيقه. تحياتي لكم، وهنا ننهيو الفيديو ديالنا خوتي، وكنقول لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الى فيديو اخر ان شاء الله.